يا كلاب. معلش الكلاب ديل انا قصدي الغبي ده واشباهه. ولسانك ده ابلعه يا صاحبي، اوريك تبلعه ليه. رقم واحد، اي فنان بيعمل ال blender دي. هذه إخواني، طبعا كل زول له رايه، كل زول بيقول رايه. انت الراي ده كان عجبك كان ما عجبك، المهم في النهاية زول قال رايه. الزولة دي سودانية وده رايها، انه بتشوف انه يعني الشعب السوداني ده قصر تجاه الشيء الحاصل ده، ويعني قالت كلام كتير انا ما بقوله، اسمعوا انتوا رايه وبعد ذاك نشوف. اللي هو الإضاءة، أي فنان بيكون ماشي الحفلة قبل الحفلة بيعمل إضاءة، أي مذيع قبل ما يطلع على الهواء بيعمل إضاءة، تمام؟ اللي هو ال contour ده، دي ما مكياج، لا سوى كحول، لا سوى روج، لا سوى ماسكرة، لا لبس حلق، لا لبس فستان، سوى شنو؟ نمرة واحد. نمرة اتنين يا صاحبي، احنا رجالتكم شفناه، رجالتكم لما الجنجويد خش الخرطوم شفناه، عشان كده موضوع رجالة وما رجالة ده في الميديا تاني ما تفتحوا لينا قريب، عشان ما نطلع لكم المغتة والمليان شطة. شفنا الجنجويد ضربوا يوم 15/16 الصباح، العجاجة دي فوق بصات فحطت مشت مصر، بصات فحطت مشت مدني، أولاد الخرطوم مشوا مدني، قالوا شنو؟ حملة نظافة مدينة ود مدني. انت ماشي مدني تلقط اكياس، انت مارق مخلي بيتك كسره يا صاحبي، واخواتك اغتصبوهم وماشي تلقط اكياس تنظف مدني، ده حنكك يا صاحبي، ده حنكك. فحط زيته ومانجري، ولا انتظرتوا تشوفوا الجنجويد دي الناش شياطين كتابهم شنو، جري بس في الحيط. فحط مشيت مصر، فحط ولا شفنا لنا واحد من اللغالين جا خاشي فزع ناس الخرطوم، شابكننا البطانة والشعر والقهوة وما بيعرف. نحن طلعنا الشجرة ربطنا الجريد ما عرف نزلناه من فوق الشجرة، أبشري أبشري، نحن طلعنا السما قبضنا الصقر جبنا نزلنا من تحت كتفنا ما بعرف، نحن نطينا للأسد عملنا للأسد قبضنا للأسد مرقنا من الغابة، نحن دخلنا البحر مرقنا التمساح. يا زول هوي، انتوا رجالتكم رجالة غنى ورجال الشعر وعكاكيزكم واسلحتكم دي، عكاكيزكم وسيوفكم دي بتعرضوها في الحفلات وبترقصوا بها بس. رجالتكم رجال الشعر وغنى بس. ما شفنا لنا واحد جه داخل الخرطوم فزع اخواته، ما شفنا لنا واحد جه خاش الخرطوم فزع البنات وفزع الناس. عشان كده ما في واحد يسيل لسانه في الميديا. واد فنان طالع عنده حفلة ينظف وشه من الدهون، يعمل له إضاءة، ده شيء طبيعي، الله جميل يحب الجمال. عشان انتوا وسخانين ومغبشين زي الوالداكم السمكة، أي زول نظيف ومستحمي معناه ما راجل. شفنا الرجالة يا صاحبي، شفنا الرجالة. قال حملة نظافة مدني ولا الخرطوم، عليك الرسول ده حنكك ماشي تلقط أكياس في مدني. اسكتوا.